عندنا أول يونت في الترم التاني كتاب Time for English يونت 7 at the restaurant at the restaurant في المطعم at A-T the T-H-E restaurant R-E-S-T-A-U-R-A-N-T at the restaurant. عندنا هنا محادثة بين اتنين، أول شخص بيقول للتاني Are you finished؟ يعني أنت خلصت؟ Are you finished؟ ده سؤال. No, not yet، يعني لأ لسه ما خلصتش. فالأول بيرد على التاني تاني وبيقوله Please hurry، please hurry، يعني أرجوك أسرع. يبقى نقول تاني الconversation Are you finished؟ No, not yet. Please, hurry. ايه الوجبات اللي ممكن ناكلها في المطعم؟ Fish يعني سمك. Rice يعني رز. Salad يعني سلطة. يبقى fish و rice و salad. Fish F-I-S-H. Fish. Rice R I C E rice salad S A L A D salad. عندنا وجبات تانية زي السباجيتي سباجيتي يعني مكرونة سباجيتي، بيتزا بيتزا اللي هي البيتزا، والتشيكن اللي هي الفراخ. يبقى سباجيتي S P A G H E T T I spaghetti. Pizza P I Z Z A pizza. والchicken C H I C K E N chicken. لو أنا عايز أقول I like أو you like هيبقى معناها إيه؟ يعني أنا بيعجبني أو أنت بيعجبك. طب لو انا عايزة اقول بقى ان انا ما بيعجبنيش هحط don't يعني بنفي لا انا ما بيعجبنيش. يبقى I don't like او انت ما بيعجبكش you don't like. طيب يلا نحط الكلام ده كله بقى في جمل. I like chicken انا بحب الفراخ. I like chicken. You like spaghetti انت بتحب السباجيتي. You like spaghetti. I like fish. انا بحب السمك. I like fish. انا بحب السمك. طب لو انا بقى ما بحبش او انت بقى ما بتحبش هنقول ايه؟ I don't like salad. انا مش بحب السلطة. You don't like rice. انت مش بتحب الرز. I don't like pizza. أنا مش بحب البيتزا. I don't like pizza. الحروف بقى اللي عندنا، عندنا حرفين. أول واحد الاس، اس كابيتال، والمفروض إن دي اس سمول، يبقى اس كابيتال واس سمول. أول كلمة بحرف الاس سي يعني بحر. سي اس اي اي سي اس اي اي C. تاني كلمة عندنا بحرف الاس sock sock يعني شراب. sock s o c k sock يعني شراب. اخر كلمة عندنا بحرف الاس soup soup يعني شوربة. soup s o u p soup. تاني حرف عندنا حرف الز z capital z small that capital that small. zebra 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 يعني حمار وحشي. zebra z e b r a zebra. zipper zipper يعني سوستة. zipper z i p p e r zipper. اخر كلمة عندنا في اليونت هي كلمة زو
زو يعني حديقة الحيوان. زو ZOO ZOO زو.